Salam alaikum wa rahmatullah. إذن غادي ندوزو دابا l'énergie mécanique et le théorème de l'énergie mécanique. On appelle énergie mécanique d'un point matériel M de masse petit m la somme de son énergie cinétique et son énergie potentielle. L'énergie cinétique est 1 demi fois m fois v carré, et v carré de v de m par rapport au référentiel R au carré, ou l'énergie potentielle على حساب les forces appliquées على le point matériel. يعني غادي نجمعوا لي زينيرجي بوتونسييل اللي كتعطيه ليا شاك فورس كونسيرفاتيف. الا كان هاد لو بوين ماتيريال عليه جوج لي فورس كونسيرفاتيف فغادي نجمع لينيرجي بوتونسييل ديال الاولى زائد لينيرجي بوتونسييل دو لا دوزيام فورس. وعلاش لينيرجي بوتونسييل ديبون دو ريفيرونسييل؟ لانه لا فيتيس كتعلق بلو ريفيرونسييل ليتود، دونك حتى لينيرجي بوتونسييل حتى لينيرجي ميكانيك او ام ديبون du référentiel d'étude. Nous d'abord le théorème de l'énergie mécanique. Dans un référentiel galiléen, la variation de l'énergie mécanique d'un point matériel dans un champ de force conservative entre deux instants est égale au travail entre ces instants des forces non conservatives qui lui sont appliquées. Et delta EM égale le travail, ou la somme des travaux des forces non conservatives. إذا هنايا نحاولوا نبرهنوا على هذه القضية هذه. غادي ننطلقوا من لو تيوريم دو لينيرجي سينيتيك. دونك عندنا دلتا او سي شنو كتساوي؟ كتساوي لو ترافاي دي فورس، اولا نقدروا نكتبوا دبليو دو اف افيك اف هي لا ريزولطونت ديال لي فورس ابليكي على هاد لو بوين ماتيريال، اولا بطريقه اخرى يمكن لينا نكتبوا لا سوم دي ترافو دي فورس دي فورس بصفة عامة. دونك دبليو دو اف غنكتبها غير بالشكل التالي. دابا لي فورس ممكن نفرقوهم كيف ما شفنا لدي فورس كونسيرفاتيف اي دي فورس نون كونسيرفاتيف. افيك اف غادي نفرقها بالشكل التالي: اف سي لي فورس كونسيرفاتيف بلس لي فورس نون كونسيرفاتيف. اذا غادي نفرق حتى هاد لو ترافاي بالشكل التالي: le travail des forces conservatives plus le travail des forces non conservatives. مزيان. غادي ناخد هاد دبليو دي فورس كونسيرفاتيف ونديها الجهه الاخرى، غتبقى لي دلتا او سي موان لو ترافاي لا سوم دي ترافو دي فورس كونسيرفاتيف كتساوي لا سوم دي ترافو دي فورس نون كونسيرفاتيف. اذا شنو هي العلاقه بين هادشي اللي بين دابا وبين لو تhéorème de l'énergie cinétique اللي عندي ميكانيك اللي عندي؟ هو انه يكفي ان هاد دلتا او سي ناقص لو ترافاي دي فورس كونسيرفاتيف يكون كيساوي دلتا او ام. فكيفاش غنبين هاد القضيه؟ غادي نبينو باللي لا فارياسيون دو لينيرجي بوتونسييل كتساوي ناقص لا سوم دي ترافو دي فورس كونسيرفاتيف. هادي علاقه خصنا نبينوها. غادي ننطلقوا من هاد لا ديفينيسيون ديال لينيرجي بوتونسييل. دونك دي او بي اشنو كتساوي؟ كتساوي ناقص لو ترافاي élémentaire de la force F. غادي ندخلو الانتغرال في الجهات بجوج، غتبقى لي او بي اولا دلتا او بي. فاش كندخلو الانتغرال من ان بوين ا ل ان بوين بي ديال دي او بي كيعطيني او بي ديال النقطه بي ناقص او بي دو ا اللي هي دلتا او بي تساوي ناقص. الا دخلنا الانتغرال على لو ترافاي اليمونتير ما كيعطينيش دلتا دبليو، كيعطيني دبليو من ا ل بي، دبليو من ا ل بي دو لا فورس اف. دونك هذا هو اللي بغينا نبينو، وهادشي اللي غادي نديرو هنايا. غادي نرجعو للعلاقه نسميوها واحد مثلا. غادي يولي عندي دلتا او سي زائد دلتا او بي تساوي لو ترافاي دي فورس نون كونسيرفاتيف. وهادشي غيعطيني بلي دلتا او سي بلس او بي، يعني عندنا الحق فحال كنعملو بدلتا، يعني لا فارياسيون ديال او سي بلس او بي هي نفسها لا فارياسيون ديال او سي بلس لا فارياسيون ديال او بي تساوي دبليو دو اف نون كونسيرفاتيف و او سي بلس او بي ما هي الا لينيرجي ميكانيك. دونك دلتا او ام égale le travail
de la force non conservative, ou là, la somme des travaux des forces non conservatives. ثم غادي نشوفوا le cas particulier ديال le théorème de l'énergie mécanique فاش كيكون le travail des forces conservatives ou non conservatives nul. فهاد الحالة شنو تيكون؟ donc si la somme des travaux des forces non conservatives égale à 0 فهاد الحالة شنو كيكون le théorème de l'énergie mécanique كيكون عندي delta EM égale à 0. يعني la variation de l'énergie mécanique est nulle. نقدروا نكتبوها بطريقة أخرى أنه l'énergie mécanique est une constante. يعني l'énergie cinétique plus l'énergie potentielle est constante. معناها شنو؟ معناها أن l'énergie mécanique كتبقى غير كتوزع الإنرجي بوتنسيال وإنرجي سينيتيك. مثلا إلا كانت l'énergie mécanique كتساوي 1 جول فالإنرجي سينيتيك مثلا تكون 0.5 جول، بالضرورة هنا الإنرجي بوتنسيال غتكون هي 0.5 جول. ممكن أنه الإنرجي سينيتيك تاخد القيمة اللي هي 0.9 جول، فهنا غادي تبقى عندي 0.1 جول. ثم كاينة إمكانية أنه تكون 1 جول في الإنرجي سينيتيك والإنرجي بوتنسيال تكون نول. متفقين؟ إذا كتبقى الإنرجي كتمشي من الإنرجي سينيتيك للإنرجي بوتنسيال، يعني الإنرجي كتبقى تبدل لو تيب ديالها. وهنا واحد الملاحظة هو أنه الإنرجي بوتنسيال est une valeur algébrique، يعني ممكن تكون بوزيتيف كما ممكن تكون نيجاتيف. بينما الإنرجي ميكانيك أو الإنرجي سينيتيك دائما كتكون supérieure ou égale à 0، لأنه التعبير ديالها هو 1 demi fois m fois v au carré. donc m شي حاجة موجبة و v au carré la même chose، donc l'énergie cinétique est toujours positive. دونك يمكن لينا انطلاقا من هذه القضيه هذه الا خرجنا ليكسبرسيون ديال لينيرجي سينيتيك من لا ديفينيسيون دو لينيرجي ميكانيك غادي يبقى لي او ام موان او بي سوبيريور ايغال زيرو، يعني غادي تكون لينيرجي ميكانيك دائما كبر من لينيرجي بوتنسيال. هاد القضيه هذه كتكون دائما صحيحه. On va passer maintenant à l'étude d'un système unidimensionnel ou l'étude de l'équilibre d'un point matériel ou d'un système mécanique soumis à une force conservative à un seul degré de liberté. Si on le système unidimensionnel ou le système à un seul degré de liberté, عندهم نفس المعنى. المعنى ديالهم هو أنه هذيك la force conservative اللي غتكون appliquée sur le point matériel dépend d'un seul degré de liberté. كيتعلقوا يعني بنقولوا بune seule coordonnée. مثلا نعطيكم هنا un exemple. La force de rappel مثلا التعبير ديالها هو moins kx fois le vecteur unitaire ex مثلا، و l'énergie potentielle حتى هي كتكون كتعلق غير بx، لأن شفنا أنه كاين علاقة ما بين لا فورس و l'énergie potentielle، يعني كنديرو غير واحد الانتغرال. المهم في الآخر l'énergie potentielle اللي غادي نلقاو التعبير ديالها هو 1 على 2 fois k fois x au carré plus constante. كنلاحظوا أن l'énergie potentielle dépend de x، يعني dépend seulement de x. نقدروا نكتبوها بهذه الطريقة EP égale à EP de x. هذا هو المعنى ديال ان سيستيم يوني ديمونسيونيل. هنا غادي نرجعوا لهاد ليكسبرسيون هادي EP كتساوي 1 على 2 فوا k فوا x au carré. إلا حسبنا دابا لا ليميت كون x تون فيغ بلوس لانفيني ديال EP شنو غتساوي؟ دونك k شي حاجة موجبة، دونك موجب في بلوس لانفيني هو بلوس لانفيني. كنلاحظوا باللي هاد لينيرجي بوتنسيال في حالة ما اكس خدا واحد القيمة اللي هي كبيرة بزاف غتكون كتساوي بلوس لانفيني. ولكن واش يمكن لان بوان ماتيريال، يعني في الحالة ديال ان بوان ماتيريال سومي لا فورس دو رابيل، انه يوصل لاكس كتساوي بلوس لانفيني؟ حسب الدراسة اللي كنا درناها في الباك لقينا باللي دائما اكس كيمشي ما بين واحد جوج القيم، قيمة دنيوية سميناها ناقص اكس ماكس وقيمة قصوية سميناها اكس ماكس. علاش هاد القضيه؟ هادشي اللي غادي نشوفو في هاد ليتود. دونك غادي نشوفو هاد لا ريبريزونطاسيون دو لينيرجي بوتنسيال اون فونكسيون دو اكس، يعني اكس هو هاد لو دوغري ليبرتي اللي كنهضروا عليه. وهنا عندنا لا ريبريزونطاسيون ديال لينيرجي ميكانيك، هاد لا دروات هادي اللي هي
هوريزونتال بما انه غادي نخدموا بان سيستيم سومي ا اون فورس كونسيرفاتيف دونك غادي تكون لينيرجي ميكانيك كونستونت دابخي لو تيوريم او لا لو تيوريم دو لينيرجي ميكانيك. كنلاحظوا انه فاش غادي نمثلوا ليكسبرسيون ديال او بي اون فونكسيون دو اكس عطينا هذا الشكل هذا، وهذا الشكل هذا كنلاحظوا انه كاينين بعض القيم ديال او بي اللي هما كبر من او ام، لكن حنا سابقا قلنا باللي لينيرجي بوتونسييل ما يمكنش ليها توصل او لا تفوت القيمه ديال او ام. اذا هنا غنوليو نهضروا على ما يسمى بلو دومين بيرمي à la particule او لو دومين بيرمي او سيستيم ميكانيك او او بوين ماتيريال. يعني شنو هما القيم ديال اكس ولا شنو هما القيم اللي ممكن ياخذهم اكس. كنلاحظوا هنا باللي ضروري ان اكس خاصو يكون كينتمي لهذا المجال هذا او لهذا المجال، يعني 0 x1 او ل x2 بلس لانفيني. ما يمكنش x ينتمي للمجال x1 x2، علاش؟ لانه في هذا المجال كيكون لينيرجي بوتونسييل كبر من لينيرجي ميكانيك، وهذه يعني حاله اللي هي امبوسيبل تكون صحيحه. اذا شنو هو لو دومين بيرمي à la particule في الحاله ديال لا بروميير فيغور؟ عندنا الانترفال 0 x1 وعندنا الانترفال x2 plus l'infini. Donc هادو هما لي دومين بيرمي او بوين ماتيريال. غادي نديرو دابا واحد لا ديفينيسيون، لكن لاحظوا معايا قبل نفترضوا انه في تي كتساوي 0 القيمه ديال اكس خدات واحد القيمه اللي كتنتمي لهاد الانترفال هذا، يعني 0 x1. كنلاحظوا باللي لينيرجي بوتونسييل ما يمكنش ليها تفوت القيمه ديال لينيرجي ميكانيك، يعني اخر قيمه ممكن تاخذ لينيرجي بوتونسييل هي فاش غادي تكون هنا، يعني كتساوي لينيرجي ميكانيك. وفي هذه الحاله هذه شنو كيساوي اكس؟ كيساوي اكس 1. اذا الا في ا تي ايكال 0 عطينا القيمه ديال اكس قيمه اللي هي كومبري اونتر 0 و اكس 1، ما يمكنش لهاد لو بوين ماتيريال انه يمشي لبلوس لانفيني، يعني يهرب بزاف، يعني ضروري غادي يبقى، يعني غيبقى يدور غير ما بين 0 و اكس 1. في هذه الحاله كنقولوا انه عندنا ان نيطا ليي، وكيكون عندي un mouvement périodique. Donc mouvement périodique ولا كنقولوا ايطالية لا ميم شوز. نمشيو دابا للحالة الثانية، افترضوا انه ا ايكال 0 x ايكال x 2 اولا واحد القيمة اللي هي اكبر من x 2، المهم القيمة اللي كتنتمي لهذا المجال. في هذه الحالة هذه لو بوين ماتيريال بو سيلوانيي ا لانفيني، ممكن يمشي لانفيني، ما كاينش المشكل. علاش ما كاين المشكل؟ لانه في هذا المجال دائما كيكون لينيرجي بوتونسييل انفيريور وكالا لينيرجي ميكانيك. في هذه الحاله كنقولوا عندنا ان ايطا دو ديفوزيون، ايطا دو ديفوزيون، وهنا ما تيكونش عندي ان موفمون بيريوديك. نمشيو دابا نشوفوا الشكل الثاني. عندنا ثاني ليكسبرسيون او لينيرجي بوتونسييل اون فونكسيون دو اكس، ثم مثلي لينيرجي ميكانيك، وعندنا دو فالور دو اكس 1 و اكس 2. اشنو هو لو دومين بيرمي في هذه الحاله او بوين ماتيريال؟ يعني هو المجال اللي كتكون فيه لينيرجي ميكانيك كبر من لينيرجي بوتونسييل. كنلاحظوا باللي هو الانترفال x1 x2، دونك لو دومين بيرمي هو الانترفال فيرمي x1 x2. لا كيسيون ا بوزي في هذه الحاله شنو هي؟ لو بوين ماتيريال او لو سيستيم ميكانيك est-il dans un état lié ou dans un état de diffusion؟ كنلاحظوا باللي في هذا المجال هذا بطبيعه الحال اكس ما يمكنش تمشي لبلوس لانفيني، محصور ما بين اكس 1 و اكس 2. اذا بالضروره هنا عندي ان ايطا ليي، دونك غادي نكتب هنايا ان ايطا ليي. صافي هذا هو الانترفال بيرمي في هذه الحاله، ما كاينش شي واحد اخر. باسون او تروازيام كا، هنا راه لو كا ديال لا فورس دو رابيل ان دومي كا اكس كاري، يعني هنا لينيرجي بوتونسييل الاستيك. بالنسبه للانرجي بوتونسييل هي هذه اللي بالحمر، والانرجي سينيتيك هي اللي بالازرق. الوغ نحدد دابا شنو هو لو دومين او لي دومين بيرمي او بوين ماتيريال، يعني المجال اللي كتكون فيه الانرجي بوتونسييل انفيريور او ايكال الانرجي ميكانيك. كنلاحظوا باللي هو هذا المجال هذا، هاد النقطه هذه غادي ندير لها لا بروجيكسيون تعطيني هاد لو بوين. لا ميم شوز بالنسبه لهاد النقطه هذه. اذا المجال هو هذا، وهذا المجال كيكون محصور ما بين ناقص اكس ماكس و اكس ماكس، كنا ديجا شفنا هاد الامر هذا. وبما انه عندي ان دومين اللي هو فيرمي، راه عندي ان ايطا ليي، يعني ان موفمون بيريوديك
ديجا كنا شفنا هاد القضيه في الباك. اذا اللي خصنا نفهمو من هاد الامر هذا هو انه واخا كنحددو التعبير ديال لينيرجي بوتونسييل وكيعطينا هاد الشيء، فخاصني ضروري نزيد واحد القضيه على نزيد واحد الشرط على هاد ليكسبرسيون ديال لينيرجي بوتونسييل. بطريقه اخرى خاصني نكتب لينيرجي بوتونسييل كتساوي 1 على 2 فوا ك فوا اكس او كاري، ونزيد ان اكس محصور ما بين ناقص اكس ماكس و اكس ماكس. هنا فحال كنهضروا على المجموعه ديال التعريف ديال الداله او بي. في المات غنقولوا موان لانفيني بلس لانفيني، لكن في الفيزيك خاصنا ضروري نقولوا ناقص اكس ماكس اكس ماكس. غادي نشوفوا دابا ليتود ديال لو كا جينيرال. On va prendre un point matériel M en mouvement tel que la représentation de l'énergie potentielle en fonction de X هي هادي اللي عندي في الشكل. وغادي ناخدو مجموعة من القيم ديال الانرجي ميكانيك. غادي نناقشوا الحالة، كل حالة يعني عندنا 4 الحالات. إلا كانت الانرجي ميكانيك إيكالا E1 إيكالا E2 E3 و E4. نبداو بالحالة الأولى سي الانرجي ميكانيك إيكالا E1. فهاد الحالة شنو تلاحظوا؟ شنو هو لو دومين بيرمي؟ كنلاحظوا انه ما كاينش ان دومين بيرمي، لانه دائما لينيرجي بوتونسييل الشكل ديالها كيكون فوق من لينيرجي ميكانيك. اذا في هذه الحاله يمكن لي نقول بلي او بي سوبيريور ستريكتومون من او ام، ولا قادين القضيه غادي نلقاو بلي لينيرجي سينيتيك صغر قطعا من زيرو. دونك هذا راه ان كان امبوسيبل. علاش؟ لانه ما كاينش ان دومين بيرمي، يعني ما عنديش ان موفمون. دونك هاد الحاله مستحيل تكون. الحالة الثانية إلا كان عندي او ام إيكالا او دو، اشنو هو لو دومين بيرمي؟ كنلاحظوا باللي هو هذا المجال هذا هو المجال اللي كتكون فيه الانرجي ميكانيك كبر من الانرجي بوتونسييل. دونك في هذه الحالة غادي نكتب اكس appartient à l'intervalle fermé x3 x4. بما انه مجال اللي هو مغلق فعندي هنايا ان نيطا ليي، يعني عندي ان موفمون بيريوديك، يعني حركة دورية. نشوفو دابا الحالة ديال او ام إيكالا او 3. نحدو لو دومين بيرمي. دونك في الحالة ديال او 3 عندي هاد المجال هذا، لا هاد المجال كتكون فيه لينيرجي بوتونسييل كبر، يعني عندنا هاد المجال ها هو هاد المجال اللي هو x2 x5. دونك x appartient x2 x5 يعني هذا هو لو دومين بيرمي. عندنا ان ايطاليي، دائما ملي كتكون بلوس لانفيني راه ايطاليي يعني موفمون بيريوديك. الحالة ديال او ام كتساوي او 4. دونك الحالة ديال او ام ايكالا او 4. كنلاحظوا بلي المجال اللي كاين هو x1 بلوس لانفيني. هنا مازال عندنا واحد الحالة في او 3، عندنا هاد المجال هذا x6 بلوس لانفيني. دونك هنا خاصنا نناقشوا جوج ديال الحالات. في الحالة ديال او ام ايكالا او 3 سواء يكون x كينتمي ل x2 x5 او لا يكون x كينتمي ل x6 بلوس لانفيني، وهذا راه ان ايطا ليبر او لا ايطا دو ديفوزيون. دونك ما كاينش ان موفمون بيريوديك. غادي نهضر على التفاصيل من بعد. ثم دابا الحالة الا كان عندي او ام ايكالا او 4. دونك في هذه الحالة شنو كيكون عندي الانترفال x1 حتى لبلوس لانفيني. دونك x appartient à l'intervalle x1 plus l'infini. دونك طبيعة الحال هنايا عندي ان ايطا ليبر ولا ان ايطا دو ديفوزيون. غادي نوقفو هنايا وغادي نشوفو واحد المفهوم يعني غادي نحتاجوه في لا ميكانيك اللي هو لو بورتري دو فاز او لا تراجيكتوار دو فاز. Soit M, un point matériel dont le mouvement est un seul degré de liberté, sa position est alors définie par une seule variable x de t, sa vitesse est donc directement reliée à x point égale à dx sur dt. Les deux informations x et x point suffisent à déterminer totalement son état mécanique à un instant t donné. Par définition, le graphe x point égale à d de x sur dt égale à f de x, et la représentation de la vitesse en fonction de x est la trajectoire de phase du système dans le plan de phase
x point. L'ensemble des trajectoires de phase pour différentes conditions initiales du mouvement constitue le portrait de phase. إذا لما مثلنا السرعة en fonction de x يعني x point en fonction de x ou le d de x sur dt en fonction de x كنكونوا مثلنا la trajectoire de phase. وإلا مثلنا la trajectoire de phase ولكن بالنسبة لمجموعة من القيم ديال لي كونديسيون انيسيال يعني نبدلو x0 أو v0 في هذه الحالة غادي نكونوا مثلنا لو بورتري دو فاز. غادي نشوفوا دي بروبريتي جينيرال على هاد لو بورتري دو فاز. لو طون ناباري با explicitement يعني ما تيبانش ليا لو طون مباشرة من الشكل mais elle est notée sous la forme d'une flèche orientant les trajectoires de phase. يعني مثلا اللي جبنا هاد الشكل هذا عندنا لا ريبريزونطاسيون ديال لا فيتيس en fonction de x ولكن ضروري كنزيدو هاد السهم هذا باش نعرفوا فين الزمن غادي وكيتزايد واش في هاد المنحى ولا في هاد المنحى. Les trajectoires de phase fermées traduisent un mouvement périodique. Donc شنو هو بعدا ان trajectoire fermée بحال هاد المثال هذا يعني هذيك لا تراجيكتوار كتكون مسدوده. شوف معايا الحاله الثانيه ديال ان تراجيكتوار اللي هو اوفير. متفقين؟ اذا في الحاله ديال ان تراجيكتوار فيرمي كيكون عندي ان موفمون بيريوديك. مثلا في هذه الحاله عندي ان إليبس. دو تراجيكتوار دو فاز دان سيستيم ليبر يعني ما كاينش لي فروتمون ولا ما كاينش لي فورس نون كونسيرفاتيف ne peuvent pas se couper. Il y a unicité de solution de l'équation du mouvement pour des conditions initiales données. يعني une trajectoire de phase بالنسبة لدي conditions initiales غنسميهم x0 v0 ثم بالنسبة لune condition initiale ولا بالنسبة لدي conditions initiales x1 v1 أو لا x0 prime v0 prime ما يمكنش ليهم يتقاطعوا. غادي نخليو هاد لا بروبريتي حتى نرجعو ليها لأنه فيها la notion de l'équilibre stable. غادي نمشيو لآخر حاجة. x augmente avec le temps pour x point supérieur strictement 0 et diminue pour x point inférieur strictement à 0. Dans le cas précédent, le cas où x point inférieur à 0, toutes les trajectoires de phase seront parcourues dans le cas ou là dans le sens anti-trigonométrique. نشوفوا هذا le cas ملي كيكون عندي d de x sur dt كبر من 0 يعني كنكون فوق من لاكس دي زابسيس كيكون عندي x غادي وكيتزاد. شوفوا معايا هنايا x غادي وكيتزاد حيت المنحى ديال l'augmentation de x هو هذا. وفاش كيكون d de x sur dt inférieur à 0 x diminue avec le temps. نرجعو لهاد الحالات ملي كيكون عندي ان ايطاليي يعني un mouvement périodique la trajectoire de phase كتكون une courbe fermée كتكون elliptique يعني la représentation de x en fonction de x كتكون une fonction elliptique. وملي كيكون عندي un état de diffusion كتكون عندي une trajectoire de phase ouverte. لكن كاينه حاله اخرى اللي كتكون فيها la trajectoire de phase ouverte واخا ما عنديش un état de diffusion. الحاله ملي كيكون عندي l'amortissement او اللي كيكون عندي لي فروتمون. بالنسبه لهاد لا ريبريزونطاسيون الثانيه هادي راه ديال ان اوسيلاتور ميكانيك يعني ديال ان غوسور في الحاله ديال لي فروتمون. يعني شوفوا معايا كيكون عندي يعني اون كورب اللي هي اوفيرت. قضيه اخرى هنا نقدروا نزيدوا نفصلوا في هاد الحالات هادو. انا قلت لكم الا كان تراجيكتوار الا كان عندي ايطاليي كتكون اون تراجيكتوار دو فاز فيرمي وزدت عليها معلومه انها كتكون اليبتيك. في الحاله ديال ان ايطا ليبر ولا ان ايطا دو ديفيزيون كتكون اون تراجيكتوار دو فاز اوفيرت. نقدر نعطيكم الحالات اللي كاينين سواء تكون عندنا اون تراجيكتوار اللي هي ريكتيلين يعني كنهضروا على لا تراجيكتوار دو فاز سواء تكون ريكتيلين سواء تكون هيبربوليك او لا تكون بارابوليك. هادو هما الحالات الممكنه.